السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم خالد صلاح. هنعرف مع بعض ازاي دلوقتي ممكن نعمل ويندوز من فلاشة، او ازاي تخلي الفلاشة بوتبل، او ازاي تحرق ويندوز على الفلاشة. بنركب الفلاشة وبنستخدم برنامج روفوز اللي انتوا شايفينه ده، ونعمل داونلود. هنا بيقولك تختار الويندوز اللي انت عايزه في جميع الاصدارات. بنختار مثلا ويندوز 11. بعد كده هندوس كونتينيو. بعد كده الخطوة اللي بعدها هيقولك تختار الفيرجن اللي انت عايزه، سواء الفيرجن مثلا اخر اصدار اللي هو 22 اتش 2، او حسب الاصدارات القديمة بتختار الاصدار المناسب ليك. وبعد كده برضو بندوس كونتينيو. هنا بتختار الويندوز المناسب ليك برضو، سواء هوم او بريميوم او اديشن. وبعد كده هنا بنختار اللغة. طبعا بتختار اللغة المناسبة ليك. انا مثلا اخترت هنا الانجليزي. بعد كده هيظهر معانا تختار نوع الويندوز، سواء ال 64 او ال 32 حسب الجهاز عندك. بعد كده هنا يقول لنا تختار المكان اللي انت هتسيف عليه الويندوز، ان هو هينزل لك ملف ايزو على الجهاز عندك. ودلوقتي بيبدأ يعمل داونلود. الداونلود هنا بيعتمد على سرعة النت عندك في البيت. بعد ما عملت داونلود كده هيبدأ دلوقتي اهم خطوة عندنا، وهي الخطوة المهمة جدا، ان هو هيبدأ ينقل او يحرق الملف ده على الفلاش عندك. هنا طبعا بيقولك ان هو هيمسح البيانات اللي موجودة على الفلاش، لان هو بيفرمتها وبيخليها بوتول بحيث ان هي تقدر تسطب منها الويندوز. دلوقتي كده جاري نسخ الملفات وحرق الملفات على الفلاشة زي ما انتم شايفين كده، هيظهر معانا دلوقتي. الموضوع بياخد حوالي مثلا 5-6 دقايق علشان يحرق لك الملفات ديت على الفلاش. ومجرد ان هي تنتهي كده الفلاشة بقت بوتبل، تقدر تنسخ منها او تعمل منها الويندوز زي ما انت عايز. وبقى عايز اقول لك برضو ان هي بتكون سريعة جدا. انا سايب لكم روابط تحميل البرنامج دوت على الكمبيوتر او اللابتوب بتاعك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.